تعرفوا انا هعمل ايه في الاجازه؟ محدش عارف انا هعمل ايه في الاجازه. باقي بكره اخر امتحان وخلاص خلاص. هروح اسوان، هروح الاقصر، هروح الاسكندريه، ممكن اسافر السعوديه كمان، وممكن اروح الاهرامات. اعمل اللي انا بحبه كله، اهم حاجه اللي انا هخرج في الاجازه، اهم حاجه اللي انا هخرج في الاجازه. طب اصحى، انت مش انت قلت الاجازه هتولع الدنيا يعني؟ اه الاجازه صح، الاجازه هولع الدنيا واخرج الاقصر واسوان واسكندريه.